السلام عليكم. اليوم في فيديو جديد، اليوم غادي نهضروا على les sols، نكملوا التتمة ديال ال formation ديالنا. بعد ما هضرنا على les murs، نهضروا مثلا دابا على les sols. ملي تنهضر على les sols فتنهضر على ال sol اللي غادي يكون تحت، اللي يكون في ال rez-de-chaussée، يعني ديك الطبلة الاولانية اللي تنسميوها الطبله. غادي نهضروا على les planchers اللي كاين في ال niveau 1 وال plancher اللي كاين في ال niveau 2، ولا نهضروا على كاع les terrasses inaccessibles، نهضروا en général، d'accord. يلا نبداو نهضروا على ال sol، كيفاش نقدر نرسم واحد ال sol في Revit. مزيان، الا بقيت تعقلوا كنا قادينا هاد ال mur هذا، باقي تعقلوا عليه، واحد ال mur فيه 37، داك ال mur اللي فيه l'isolation في الداخل وفيه l'élément porteur اللي هو نقولوا parpaing par exemple وفيه l'enduit. مزيان، غادي نرسم شي حاجة بحال هكا، شي مثلا شي دار دايرة بحال هكا. 20 متر بزاف، لا، نديرو شي حاجة logique شويه، نديرو فيها مثلا هنا 7، هنا 3، 6، نديرو فيها هنا مثلا واحد 10 مثلا، تك تك. مثلا عندي شي دار دايرة بحال هكا، دويريه صغيرة. مزيان، نطلب من هاد les murs غادا نسيليكسيونيهم كلهم ونقول لهم سيرو يطلعوا حتى ال niveau 2. مزيان، الا مشيت ل 3D فغادي نلقى بحال هكا les sols، انا رسمتهم قبيله، غادي نلقى شي حاجة بحال هكا. مزيان، كيفاش تندير حتى ترسم ال sol ديالي؟ تنجي نقدر نرسمو من هنا من 3D الا بغيت، راه من 3D نقدر نديرها ونقدر نرسمو في ال niveau. نمشيو niveau 0 مثلا، تنجي لهنا l'architecture، تنقول ليه هو ال sol، تنقول ليه dalle architecturale. مزيان، في الاول ما يعطينيش هادي، يكون هادي. مزيان، غنقول ليه dalle architecturale. مزيان، هكاك تجي في ال mode esquisse. دابا هذا ال mode خاصكم توليو تتعرفوا هذا ال mode، هو فاش ترسموا اي حاجة في Revit اغلبية غادي تطيح في mode esquisse، حتى في les escaliers، في كلشي. مزيان، تطيح في ال mode esquisse. ملي تطيح في هذا ال mode esquisse عندك جوج ديال الطرق: يا اما داك ال sol ديالك تجي وتكليكي على هاد ligne وتبدا ترسمو انت، تقول مثلا هذاك ال sol ديالي بيكون داير بحال هكا، مثلا من داير هكا، تاك تاك، وترسمو مثلا هكا. هذه الطريقة الاولانية اللي انا ما تتعجبنيش بزاف. الطريقة الثانية هو تتكليكي على هذه سميتها choisir des murs. انت تكليكي عليها، تجي للحيط ديالك، واحد الحيط من هاد الحيوط هادو الخارجيين، وتدير tabulation. tabulation هي ديك اللي فيها جوج ديال الاسهم كاينه على يديك اليسار في ال clavier. تجي tabulation، تتكليكي عليها، تيتسيليكسيونيو ليك les murs كلهم، تتكليكي عليهم. غندير contrôle Z. لاحظوا واحد القضيه، ملي تندير tabulation تيسيليكسيوني كاع ال murs، تنكليكي، صافي هو رسمو ليا، رسم ليا ال sol ديالي. هاد ال sol ديالي عندي الحق يا اما نحطو هنا، نحدد ال niveau اللي بغيتو، نقولو مثلا حنا بغينا يحطو لنا في ال niveau 1 مثلا، يديروا لنا داك ال plancher، وتندير OK. تيقول لي le sol chevauche تا supprimer les murs de volume et tout ça. غادي نقول ليه non، pour l'instant نقول ليه non. دابا نزيد نشرح هادي. تنمشي ل 3D فتلقاه هو رسم ليا ال sol ديالي، هو رسمو ليا سميتو. هو ال sol ديالي شحال فيه؟ فيه 25 سنتيمتر، اللي شي حاجة كثيره. ما كاينش، ما نخدموش بشي حاجة 25. غنجيو نديرو modifier، نبدلوه، مثلا نديرو dupliquer، نسميوه مثلا ordi شي واحد، هذاك اللي تيكون فيه l'ordi 15 سنتيمتر، و تكون فيه la chape فيها 5 سنتيمتر، و تيكون فيه الباركي مثلا 2 سنتيمتر. هي بشحال جات؟ 25، جات ب20، و نسميوه ordi، جاب 22 سنتيمتر. يعني بحال قلتي dalle، ديك ال dalle اللي فيها الورديات اللي تتكون فيها دوك les poutrelles، دوك تحت الصف ديال الورديات والبوتخيلات بحال هكا. مزيان، هكاك نجيو نديرو modifier structure. نجي لهنا، عندي هنا l'élément porteur اللي هو l'ordi فيه 15 سنتيمتر. مزيان، insérer، ندير ليه لا monter، نطلعو. قلنا بانه كاين عندي ديك la chape، l'élément porteur، نسميها مثلا، ندير لها finition مثلا رقم 4، نديرو مثلا la chape فيها 5 ديال les centimètres، نموديفيو ال type ديالها، نديرو مثلا شي حاجة ديال البيطون، شي بيطون، نديرو شي béton sur place ولا شي حاجة. phase démo، نشوفو شي matériau اللي تيشبه اللي تيجي في البيطون. اش عندي في البيطون؟ نجي لهنا نقلب عليه. كما قلنا هنا نقدروا نقلبوا عليه، الا كليكيت على هنا تيخرج لي هاد bibliothèque ديال l'apparence، ولا نديرو هنا ouvrir la bibliothèque existante، non. مزيان، ندير شي حاجة ديال البيطون، ما نتبرزش مع راسي، نشوف شي حاجه، اي حاجة بيطون، شي حاجة بيطون، نديرها مثلا maçonnerie béton. مزيان. ومن بعد ندير insérer ونزيد ديك ال finition ديالي، ال finition numéro 5. عقل ديما الارقام، الرقم الكبير يكون الفوق. وندير مثلا فيه 2 ديال les centimètres اللي غادي يكون هو الباركي. مثلا الباركي راه غادي يكون من ال bois، ونجي نقلب هنا على شي bois، ندير اش من ال bois، شي bois شي bois شي bois شي bois، ال bois اللي كان عطاني شي حاجة اللي كانت bois، مثلا هاد ال bois هذا. مزيان، OK، appliquer، OK. مزيان. الا جيت دابا لل niveau zéro ودرت هنا شي coupe، دخلت لل coupe نشوف اش عطاني، فتلاحظوا بانه عرفتي هذا يبرصني تنماسكيهم، ما عليناش. غادي نلاحظوا، بلاتي نحيد l'épaisseur، غادي نلاحظوا بان ال dalle ديالي متكونه من ثلاثة ديال الطبقات: الطبقة الاولانية ديال l'ordi، la chape، وبالنسبة لسميتو. غير هو تلاحظ واحد القضيه، تلاحظ بان ال jonction، بحال قلتي الالتقاء بين la dalle وال mur ما مخدومش. شوف، تيبان لي داكشي خايب، ما مقادش مزيان. كيفاش نقدر نقاد هادشي؟ غادي ترجع عاوتاني لل 3D، ولا نيت هنا تبقى في ال coupe ودير double clic وتقول ليه سير ليا مثلا لل 3D. هكا كاينه هاد الطريقه، ولا ترجع لل 3D، تكليكي على داك ال sol ديالك ودير modifier la limite، دير OK. وهنا بيقول لك، بيعطيك هاد المعلومة هادي: supprimer les murs، les volumes. هنا غادي تقول لي oui. الا قلتي لي oui هنا ورجعنا la coupe، فتلاحظوها خدم ليا ال jonction. شتيها؟ ال jonction هي خدمة ليا، بحال لصق ليا هذا مع هذا، حيت l'élément porteur عندي في هذا الحيط هو هذا، ها هما لصقوا بحال وسميتو ال finition، بحال قلتي حبسهم هنا finition، بما ان هادي finition، هادي finition، حبسهم هنا، يعني خدم ليا ال jonction. كان عليا فقط نقول ليه oui، نعطيه ديك المعلومة oui. مزيان، هادي بالنسبة لل plancher. تصور معايا عندي نفس هاد ال plancher هادي كاينه في ال niveau اللي فوق منه، كيفاش ندير لها copier coller؟ سهلة جدا. نجي نكليكي عليها، نجي لهنا ندير لها copier، ها هي. نجي لهنا ونقول لها aligner sur les niveaux sélectionnés، زعما بحال درت لها copier وبغيت نكوليها على نيفوات اخرين، بغيت نحطها في نيفوات اخرين، ندير aligner ونديها ال niveau numéro 2. مزيان، وبهذا نكون رسمت جوج ديال ال dalles، ال dalle الاولانية وال dalle الثانيه. مزيان، نرجع عاوتاني لل coupe ديالي. الا جيت لل coupe ديالي، كما العادة ما خدم لياش jonction. كيفاش يخدم ليا jonction؟ ترجع عاوتاني لل 3D، double clic، دير ليه oui. هاد المرة بيقول لك واش بغيتي هاد les murs هادو يتاتاشاو مع ال bas؟ قول ليه non، ما بغيتش، غنشرح لكم علاش. قول ليه non. من بعد بيطلع لك واحد ال message ثاني، بيقول لك le sol chevauche les murs sous-jacents، souhaitez attacher la géométrie؟ هنا la géométrie تقول لي oui. وفاش غادي ندخل ال coupe ديالي، فتلاحظوا بانه تريتا ليا، ها هو l'enduit ديالي طالع طالع ومغطي ال dalle، حيت انت ال dalle ما تشوفهاش من تكون الخارج. وتلاحظوا بانه خدم ليا les jonctions، d'accord. فهذه هي الطريقة اللي نقدر نرسم بها الضالات ديالي. اش نقدروا نزيدو؟ نشوف شي حاجة اخرى نقدروا نزيدوها. هذه شرحناها، قلنا هكاك. اجي نخدمو دابا les pentes. كيفاش؟ دابا انت مثلا رسمتي هاد ال dalle ديالك، هي ترسمات هاد ال dalle اللي تتكون، ولا نقولوا ال dalle نسميها ال dalle، هاد التيراس هذا تيتسمى terrasse inaccessible ولا accessible، على حسب انت ال finition اللي بغيتيها. هاد التيراس هادي اللي تتكون الاخرانيه، بحال قلتي السطح، تتكون فيه واحد شوية ديال ال pente باش يجيب الماء جهة ال siphon، باش الماء يهبط، بحال قلتي تكون فيه ديك العوجيه. كيفاش ترسم la pente فسميتو la pente؟ باش ترسم في Revit راه سهلة جدا جدا سهله. كيفاش نقدر نديرها؟ كاين عندي بزاف ديال الطرق، غنوريكم انا الطريقة اللي تجيني انا شوية سهله. هو نرجع لهنا ندير modifier la limite. راه هاد modifier la limite نقدر نديرها هكا، ولا نقدر عاوتاني نديرها ب double clic، نكليكي على داك l'élément جوج المرات. واحد القضية بتلاحظوها، انا هنا تي sélectionner ليا. علاش تي sélectionner ليا؟ ملي تنحط عليها سميتو تي sélectionner. علاش؟ حيت في هاد ال partie هنا ديال ال modifier، هنا sélection، عاطيه sélectionner ليا les éléments par face، يعني اي élément تنحط عليه تي sélectionner ليا par face. par défaut هادي ما تتكونش مسيليكسيونيه، ما تتكونش ماكتيفيا. وفاش ما تتكونش ماكتيفيا، شوف، ما نقدرش نسيليكسيوني par face. ولكن فاش نجي نقول ليه sélectionner par face، une fois نحط السهم ديالي على اي face تيسيليكسيونيها. نقدروا نديرو double clic ولا نكليكيو لهنا، نديرو modifier la limite، ونجي نخدم. لا بغيت نخدم على خاطري غير تخدم في شي vue ديال ال plan، نمشيو niveau zéro مثلا، niveau zéro، وتجي لهنا. شوف، لا لاحظتوا كاينه عندي ما يسمى ب flèche d'inclinaison. ها هو راه مشرح كلشي. تنكليكي على la flèche ديال سميتو ديال l'inclinaison، تنجي تنختار مثلا من هنا حتى لهنا، تنقول ليه ها l'inclinaison بتمشي ليا من هاد البلاصة وبتجي ليا لهاد البلاصة هادي. دابا رسمتي la flèche ديال l'inclinaison. عاد دابا تنعاود تنكليكي على هاد la flèche هادي ديال l'inclinaison، وهنا تيخرجوا ليا هاد les paramètres هادو اللي نقدر نلعب معاهم. مزيان، دابا كاين عندي جوج ديال الطرق هنا، يا اما ال niveau ديال la flèche، هنا ما نهضروش، خليه ديما par défaut. décalage par rapport l'hauteur. مزيان، هنا شوفوا، يا اما ندير انا l'inclinaison. مزيان، شوفوا دابا عندي جوج ديال الطرق، يا اما نحددها بالارتفاع. دابا ديك la flèche اللي عندي فيها نقطة هنا ونقطة هنا، نعطي مثلا هاد النقطة تكون 0 وهاد النقطة تكون مثلا 20 سنتيمتر، بيدي لي واحد الضالة دايرة بحال هكا. مزيان، ويا اما تجي direct وتعطيه l'inclinaison وتقول لي ديك الضالة ديالك شحال بغيتي فيها ديال l'inclinaison، ونقول مثلا بغيت فيها مثلا 10 degrés ونعطيه OK. عاوتاني واش هاد les murs؟ نقولوا مثلا oui. نرجعوا لل coupe ديالنا، فلاحظ معايا 10 كثرت بزاف، لا كثرت بزاف، هاهي طلعت بحال هكا بزاف. نعاود ثاني نرجع لل 3D، 10 بزاف، نديرو نكليكيو على ديك la ligne ديال l'inclinaison. واش نقول ليه؟ حيت عندي داك ال décalage، ندير ليه par inclinaison. لا، 10 degrés ماشي بزاف، 10 مزيان. علاش عندي واحد ال décalage هنا؟ ندير ليه 0، appliquer. باش نشوف دابا، attacher. لا، غير 10، 10 اللي كثير بزاف. ندير modifier. مزيان، عاوتاني ندخل لهنا، ندير double clic، نعاوتاني نشد ديك وندير مثلا غير 2%، غير 2%، ندير appliquer، appliquer، attacher، وتتلاحظوا بان الضالة ديالي ها هي فيها l'inclinaison ديالها اللي هي 2%. الا دخلنا لل coupe فتتلقى l'inclinaison ديالها كي دايرة 2%. باش نفيريفيها نقدر نجي لهنا لل cotation، annotation، نكوتي، ندير cote d'inclinaison، نجي نحطها هنا، بتعطيني شي ارقام بحال هكا مخربقين، ماشي مشكل. في الاول حطها انت هنا وجي كليكي عليها، échap باش ترجع، كليكي عليها، دير modifier type، وجي لهنا و l'unité، دير modifier l'unité ديالو، جي لهنا و modifier l'unité وديرها مثلا بال pourcentage، par pourcentage، OK، appliquer، OK. علاش ما تبدلت ليش؟ modifier type، فين هي l'unité؟ هيا ال format ديال l'unité. نجي لهنا l'unité principale، مشيت انا لانترنت، نكليكي على هنا، يقول لي اش بغيتيها، نقول ليه بغيتها بال pourcentage، OK، appliquer، طاق، وهي عطاتنا 3%، واخا انا عطيتها 2%. علاش عطاتنا 3%؟ Oui، عرفت علاش عطاتني، حيت لي كوتيت ما كوتيتش داك l'élément الخرجاني، يقدر كوتيت داك l'élément الدخلاني. لا، بحال بحال. شوفوا شحال درت انا قبيله، مشيت 3D، double clic، تاك، عطيتها 2%. علاش هو دار ليا 3%؟ نديرو 5% par exemple، attacher، coupe، نجي نكوتي، cote d'inclinaison، 9%. اش خو 9%؟ 3D، ما عرفتش علاش هاد المشكل هذا عندي. Double clic، السهم ديالي par inclinaison، décalage 0.3، خليو ديك القيمة اللي كانت قبيلة، نديرو 2%، appliquer، appliquer، attacher. نرجعو لل coupe ديالنا، inclinaison، تعطيني 3%. ما عرفتش علاش كاين شي مشكل، ما عرفتش مناش، حتى نشوفو من بعد. مزيان، هادي هي الطريقة الأولانية باش دير ال pont ديالك. مزيان، رجعوا عاوتاني ل 3D. كاينه واحد الطريقة اخرى عاوتاني الا بغيتي تخدم ال pont ديالك، نرجعو نديرو contrôle Z، نرجعو الاولاني فاش كان عندي contrôle Z باش ترجع. مزيان، كاينه واحد الطريقه اخرى اللي هي سهلة شويه، هي اش؟ هي تجي تكليكي على l'élément ديالك. شوف، ملي تكليكي على l'élément ديالك، شوفوا هنا اش تيعطيوك. تقدر دير modifier les sous-éléments. كليكي على modifier les sous-éléments، لاحظ معايا اش بيعطيك. بتلاحظ بانه بيخرج لك واحد les lignes خضرين بحال هكا، lignes خضرين. ملي غادي تكليكي على هاد ال ligne مكتوب فيها 0. اشنو هو مكتوب فيها 0؟ ça veut dire بان هاد البلاصة هادي من الضاله ديالي راها بحال قلتي الارتفاع ديالها باقي 0 مقارنة بالرسم كي رسمتها الاولانيه، يعني باقية في 0 في بلاصتها، يعني ما تحركاتش من بلاصتها. مزيان، هادي غادي تلقاها 0 0 0 0. فانت مثلا تجي لهنا وتقول لي لا، بغيت هذا يكون يتزاد فيه مثلا واحد 2 سنتيمتر، يطلع ب2 سنتيمتر. مزيان، فمنين غادي نحيد modifier، غادي ندير تاك 2 سنتيمتر، c'est bon، نخرج ب échap، enregistrer، تاتات، ما عليناش، نخرج ب échap. فلاحظوا معايا الا دخلنا لل coupe تلاحظوا بانه طلع ب2 سنتيمتر. هاهو شتيها هنا، تيبان لك بانه طلع بواحد décalage ديال 2 سنتيمتر. نبدل، ندير شي حاجة اكثر، ندير contrôle Z، نكليكي بحال هكا، قلنا نديرو modifier les sous-éléments، ونقول ليه هاد ال partie هادي، حيت انا بغيت l'inclinaison تكون في هاد الاتجاه هذا، نقول ليه هاد ال partie هادي ولا هاد البلاصة ديالي من سميتو تطلع مثلا ب 20 سنتيمتر، مثلا 20 سنتيمتر. نخرج ب échap، نمشي لل 3D ديالي، تلاحظوا بانه طلع. لا مشيت لل coupe ديالي، فلاحظوا معايا، تلاحظوا بان الضاله ديالي طلعت ب 20 سنتيمتر. هذه طريقه اخرى حتى هي الا بغيت دير l'inclinaison. كاينين جوج، يا اما دير الطريقة اللي وريتكم ولا الطريقة الثانيه. مزيان، باش مزيانه هذه القضية هذه اللي ثانية اللي باش مزيانه؟ فتصور معايا مثلا انت عندك هذا السطح هذا، وتصور معايا انت مثال عندك شي siphon هنا الوسط. اللي بغيت نشرح هنا، عندي في هذه البلاصة هنا الوسط عندي siphon، يعني الماء خاصو يجي من هذا الجنب يطيح من هنا ويطيح من هنا، يعني الماء خاصو يجي من هاد البلايص هادو لهنا ومن هاد البلايص لهنا. كيفاش ندير لها؟ c'est-à-dire بان الضاله ديالي خاصها تكون في الوسط ديالها تكون هابطة وغادي تطلع شوية بحال هكا، بحال بغيت la forme ديالها. فغادي نجي غادي ندير modifier l'élément، هاد المرة غادي ندير ajouter، غادي ناجوتي واحد ال ligne ديال scission، كليك عليها، نزيد ديك ال ligne ديال scission ديالي، نجيبها مثلا في الوسط هنا مثال، ها هي. وهاد ال ligne وندير عاوتاني modifier l'élément، كاع نبقى، وهاد ال ligne ديال scission حتى مثلا تهبط، مثلا هي اللي تكون هابطة ناقص مثلا 20 سنتيمتر، وغادي نخرج. فلاحظوا معايا اش طرا، فالضاله ديالي ولات في هاد الجناب وهاد الجناب هابطه، وفي الوسط هو فين غادي يتجمع ليا الماء. مثال هادي، يعني الا دخلت لل coupe ديالي، ماشي هاد ال coupe هادي، خاصني ندير شي coupe اخرى بحال هكا، copier l'identique، نزيدو شي coupe هكا. فتلاحظوا بان الضاله ديالي ولات عندها هاد ال forme هادي، يعني غادية وتتهبط للوسط حيت جيت زدت ديك la ligne ديال scission. هضرنا على la pente، هضرنا على سميتو sont des couches. علاش نقدروا نهضروا عاوتاني هكاك؟ هضرنا باش نشكر، هادي واحد الورقة اللي كنكتب فيها المعلومات اللي خاصنا ندير هكاك. واش باقي ناقصاني شي حاجه؟ non، je pense que انني هضرت على كلشي. مزيان، هكا كنت بغيت نسى واحد القضيه، ما يسمى ب les ouvertures ديال les cages ديال les escaliers. مزيان، دابا غادي نرجعو 3D. تصور معايا مثلا الا رجعنا ل 3D، غادي تصور معايا مثلا عندي واحد ال cage ديال l'escalier. ال cage ديال l'escalier تتكون خويه، حفره وطالعه حتى الفوق. كيفاش ندير cage ديال l'escalier في Revit وبطريقة سهله؟ كاين عندي جوج ديال الطرق. الطريقة الاولانية هي نمشي مثلا، هذه هي هاد الضاله الاولانيه، ندير لها double clic، نقول ليه سير حلها ليا في R+1 ouvre، ونرسم، نقول مثلا تصور معايا ال cage ديال l'escalier عندي هنا، وندير نزيد نرسم انا واحد الخويه، نرسم واحد ال carré. داك ال carré، تصور معايا ديك ال cage ديال l'escalier عندي فيها 2 متر و50 ولا 2 متر و50، هي هادي. ناكتيفيها، الا اكتيفيتها ورجعت لل 3D وهذا مثلا، تلاحظوا بان دار لي واحد الخويه. عاوتاني نفس القضيه، انا ندير double clic، نجي نرسم عاوتاني واحد ال carré بحال هكا، تاك، ف c'est bon، ها هو دار ليا خويا ولا دار ليا ال cage ديال l'escalier. هذه الطريقة العاديه، هو تجي تدير double clic وتدخل وتتاسكيسي، يعني انت تزيد واحد ال carreau وراه automatiquement تيفهموا بانه عبارة عن خويا. مزيان، هذه الطريقة الاولى. كاينه واحد الطريقة احسن من هادو بجوج. شنو هي؟ تتمشي niveau 0 وتجي لهنا في architecture. وتجي لهنا، شوف هنا كاين ما يسمى ب cage ديال l'escalier. cliquer على ال cage، رسم داك ال cage ديال l'escalier ديالك اللي بغيتيها، اللي قلناها فيها 2 متر و50 على 2 متر و50 مثلا. دير لها OK. مزيان. لاحظها بحال اللي قالت لك واحد ال élément، بحال اللي قالت لك واحد ال famille. اش يقول لك؟ قول ليه انت تبدا من niveau 0 بواحد décalage ديال ناقص 15، وال contrainte تقول ليه طلع حتى ال niveau 2. مزيان. منين غادي نمشي في 3D، automatiquement دار ليا واحد ال élément، بحال قالت لي واحد ال élément، ها هو شتيه، بحال قالت لي واحد ال élément اللي تيبدا من niveau 0 وتيطلع ليا حتى ال niveau moins 2. بالنسبة لي انا هذه احسن طريقه، حيت ما تبقاش تدخل وترسم وتدخل وترسم، دير cage ديال l'escalier من الدقة الاولانية و c'est bon. مزيان. فهادو هما الحوايج اللي خاصكم تشوفوهم في les sols ان شاء الله. دابا ملي سالينا مع les sols، ندوزو لل toiture ونديرو حاجة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.